السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم ارحم موتانا وارحم أمي وارحم أبويا واجمع ما بينهم واسكنهم الفردوس الأعلى. تعالوا بقى نشوف شوية المشتريات دول، أنا لسه ما كملتهمش بس قلت إيه أشاركهم معاكم. أنا وريتكم طريقة التفريز دي في الفيديو اللي قبل ده على طول، وكنت جايبة معاكم برضو المشتريات دي. انا رحت بقى جبت كمان كيلو بسلة على جزر وخزنتهم لرمضان، عملوا 4 اكياس. كيلو البسلة كان ب25، جزر تقريبا كان ب5 جنيه مش فاكرة. وجبت الفراولة حلوة قوي ب20 جنيه يا جماعة، جيبوها حلوة قوي، يعني سعرها حلو ب20 جنيه. جبت كيلو، جبت كيلو وكان في كذا صبع موز كده طري مني، عملت 2 بالموز والفراولة، وعملت 2 فراولة سادة او 3 فراولة سادة. هنا جبت شوية حلويات كده للبنات، اي حاجة ب5 جنيه. الاستفندي ده كان في السوق، مالي السوق كله، الكيلو ب5 جنيه وحلو ومسكر والله، كان حلو قوي بس هو صغنن شوية. ده بقى كبير شوية، كان الكيلو ربع ب10، والموز كان ب25. بصوا كل اول شهر، اول ما تمسكي المصروف كده، كل اول شهر للناس اللي بتاخد المصروف بالشهر، كل ما تمسكي كل اول شهر جيبي شوية فاكهة حلوين، عشان ايه دي بتبقى اول مرة كده، لازم شوية فاكهة ايه حلوين. بعد كده بقى عادي ممكن، يعني انا بنزل السوق كل اسبوعين، يعني ما بنزلش كل خميس، لا بنزل كل خميسين. جبت كرتونة بيض ب125، جبت ب10 جنيه مخلل بحطه في التلاجة، وبرضو بعمل لفت في البيت. ده بسكوت ب50 جنيه، والجبنة دي ب75، وكنت جايبة عيش. وسبت الرنجة دوت كيلو ب160 جنيه، في 3 رنجات وفي 4. انا جبت اللي فيه 3 عشان تبقى كبيرة شوية، بحيث اطلع ايه لو يوم مش قادرة، لو يوم حاجة اطلع رنجاية تكفينا حلوة قوي، عشان احنا 3 افراد فهتكفينا حلوة قوي، وطرية كده وفيها بطاريخ وحلوة، يعني بصراحة عجبتني حلوة قوي. جبت قالب شوكولاتة ب35 جنيه، الشوكولاتة دي بتبقى للحلويات، وساعات بنعمل منها برضو هوت شوكليت، بتبقى حلوة قوي. جبت نص كيلو معجنات للعيال، عجوة على ملبن على سادة، ده ب50 جنيه. جبت، انا كان عندي بقى كركريه، يعني انا في حاجات اصلا بتبقى عندي مش بجيبها، عندي كركريه وعندي ينسون، وكان عندي كمان اللي هي الحلبة المطحونة دي اللي بتقولوا عليها مغات، كانت عندي برضو. دي حلبة حصى حبوب كانت عندي، وده مشروب بقدونس وكرفس بشرب منه حلو قوي. وده حلبة مطحونة زي ما قلت لكم مغات، ودي كاكاو. الحاجات دي بصراحة كانت عندي، يعني في حاجات بتكفي معايا والله اكتر من شهر. ده كريم كراميل كان عندي برضو، دي حاجات انا ما اشتريتهاش. ده كريم شانتيه عندي برضو ما اشتريتهوش. ودي شويه حاجات باقيه من الشهر اللي فات، بيكنج باودر على فريتو برتقال على كريم كراميل على كريم شانتيه على خميره على فانيليا، دي من الشهر اللي فات. دي البقوليات اللي باقيه برضو من الشهر اللي فات، لوبيا على فاصوليا على رز على على مكرونات على شعريه على ذره فشار على عدس اصفر، دي حاجات باقيه معايا من الشهر اللي فات. كده انا خلاص فضيت البهارات كلها، هفضي البهارات كلها معاكم وكده بعد ما رصيتها، يعني انا الصوره سبقت بس يلا هي اكيد المعلومه وصلتكم. بصوا انا بنزل السوق اجيب البهارات بتاعتي، اي حاجه ب5 جنيه. بنزل بتجيبي مثلا ب5 كمون، ب5 فلفل، ب5، هتقولي بيكفوك، هقول لكم لو ما كفوش بجيب تاني عادي، يعني البهارات هنا جنبنا عادي، لو ما كفتش بروح اجيب تاني مفيش مشكله. لكن وبعدين يعني الفلفل والكمون بس اللي بيخلصوا، لكن باقي البهارات والله بتكمل معايا وانا هوريتكم كمان كيس، هوريكم كيس دلوقتي فيجيتار، ده اللي بفضيه ده فيجيتار، هوريكم دي ب5 جنيه، دي ب5 جنيه فيجيتار. بس انا بقول للراجل ما تحطليش عليه اللي هو الكريسبي، بيبقى فيه كريسبي كده ناشف انا مش بحبه، بقول له شيله، وبيبقى حاطط نشا، انا مش بحب النشا برضه، بقول له شيله، بقول له اعمله ساده من غير نشا ولا فيجيتار ولا من غير نشا ولا كريسبي، بيعمل لي بصراحه. دي ب5 جنيه، اي حاجه هتشوفوها ب5 جنيه، غير جوزة الهند بس اللي ب10، والفرماسيه والشوكليت شيبس ب10، والنسكافيه، انا بجيب نسكافيه فرط بيبقى حلو قوي برضو، جبت ب10 نسكافيه فرط. وجبت كيس قهوه بن الفيوم، بن الفيوم ده جميل قوي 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 يا جماعه، وبيبقى ليه طعم كده، ده كان ب30 جنيه. جبت كيلو دقيق برضو ب20 جنيه.
فالحاجات دي بتنفع قوي قوي في البيت. اول ما تمسكي المصروف صدقيني انزلي، برضو ما تبهرجيش قوي، ما تجيبيش حاجات. يعني انا جبت كيلو دقيق واحد بس للشهر كله. ليه؟ عشان انا مش بعمل معجنات، لان انا موقفه المعجنات عشان لما باكل منهم بتخن قوي، فانا ما عدتش بعمل معجنات في البيت. كيلو الدقيق ده باخد كوبايتين على كيكه للعيال، ممكن اخد قطعه برضو صغيره، باخد منه مثلا كوبايه وانا بغسل فراخ، باخد منه كوبايه وانا بغسل السمك. بحب احط الحاجات دي، بحمر سمك باخد دقيق. يعني بصراحه بيبقى ايه ساتر البيت. تمام. انا سقعانه بصراحه، فلبست التيشيرت بتاع محمود صراحه بيدفيني يعني، فلبسته كده عشان برضو محدش يعلق عليه. فانا بصراحه يعني مش عارفه بقيت بسقع قوي. يعني أنا الاول ما كانش بيفرق معايا سقع، لا دلوقتي عظمي بيسقع وبيوجعني، فبقيت بلبس كذا حاجه يعني. فاهم حاجه؟ بصي، اهم حاجه لو بتاخدي الشهر يعني ايه جيبي معجنات على مش كتير، ليه بتفرول وساعات مش بتبقى حلو. انا جبت على قد برضو احتياج الفريزر بتاعي، لان ما اقدرش ازود عن، يعني ما اقدرش اجيب 3 كيلو بسله، ما اقدرش اجيب 3 كيلو قلقاس، ما اقدرش اجيب 4 كيلو فراوله. ليه؟ لان الفريزر بتاعي مش بياخد بقى الفراخ والخضار والحاجات دي، هو صغير مش كبير، مش كبير قوي. هو ما عنديش فريزر اصلا، والفريزر بتاع التلاجة، فهو مش بياخد. يعني انا لو عندي فريزر مساعدني والله يا جماعه، الخضار حلو قوي في السوق. يوم معكيش فلوس هتطلعي كيس بسله على كوبايتين رز، عملت الاكل من البيت، انتي مشتريتيش حاجه. يوم مثلا عامله اكله قرداحي هتطلعي كيس فراوله، كيس جوافه، كيس مانجا. انا عامله مانجا من السنه من الصيف، بس عينها رمضان، وعملت فراوله وجوافه. فانتي بصي يوم قرداحي كده بتطلعي كيس بسله على كوبايتين رز على كيس فراوله، وبيبقى اكله جميله قوي واليوم بيعدي. مش عارف ايه. فالحاجه دي في الفريزر حلوه قوي والله العظيم، حلوه جدا. انا بعشق السبانخ، بنعشق السبانخ انا وعيالي، بس مفيش مكان عندي في الفريزر ان انا اخزن سبانخ واخزن بقى. انا هجيب 2 كيلو قلقاس، لكن مش هقدر اجيب اكتر من كده. انا بخزن القلقاس وبخزن خضرة المحشي، لو في شوية فلفل مثلا متبقيين بقطعهم واحطهم في الفريزر. بصراحة بتبقى الحاجة جميلة. بس في حاجة بقى، الناس اللي مش بتخزن خضار في الفريزر، انا عايزة اقولك خزني، بس في حاجة، وانتي بتشوحي البصلة، مش انتي بتيجي تقطعي البصلة وتحطي السمنة وتشوحي كده عشان تسوي الخضار؟ لا، قطعي البصلة وقومي مطلعه الكيس على طول من الفريزر، حطاه على البصلة على طول بعد ما تصفر، بعد ما البصلة بتاعتك تصفر، وشوحي فيه شوية وقومي نازلة بالطماطم. والله العظيم يا جماعه بتبقى احلى من الصبحه كمان. انا بعمل كده. استحاله اطلع كيس قلقاس واسيبه يفك، استحاله اطلع كيس بسله واسيبه يفك. يا جماعه الخضار اما بيطلع ويفك خلاص بيبوظ، وبيطلع ميته اللي هي اصلا غذاه. يعني انت لو طلعت القلقاس وسبتيه بره هيطلع ميته اللي هي اصلا فيها الغذاء. ركزوا في الكلام دوت. انا لما باجي اعبي الحاجه كده، انا حاطه التربو هنا في الاوضه الصغيره، فلازم اروح اقعد جنبه، مش هجيب بقى كل درج بره. وساعات بس مش بعين الخزين